بيبدأ الفيلم بقاعة جامعة، والموضوع اللي بيتكلموا فيه هو التاريخ. وكان يوم 14 فبراير يعني عيد الحب. فالمدرس بيسأل الطلبة عن رأيهم في الحب. واحدة منهم اسمها بيكا قامت وقالت إن اليوم ده مهم لأن القديس فالنتاين ضحى بنفسه علشان العشاق. ولكن بنت تانية اسمها زوي اعترضت تماما. زوي كانت باينة إنها نيرد وما بتؤمنش بالخرافات ولا بالحب. زوي قالت ان لما اتنين بينجذبوا لبعض ده بيرجع للرياضيات البسيطة مش للصدفة، وهي مؤمنة ان الناس اللي عندهم نفس الصفات والعادات بس هما اللي ممكن يحبوا بعض. زوي بعدين طلعت موبايلها وطلبت من صحابها ينزلوا تطبيق هي عملته، لكن ولا واحد منهم سمع لها وكلهم مشوا بعد الحصة. وبعد كده زوي قابلت صاحبتها المقربة واتكلموا عن يومهم. وهم ماشيين فجأة كرة قدم خبطت في رأس زوي. صاحب الكرة جري عليها وسألها لو كانت بخير. زوي طمأنته انها كويسة، ولكنه رد عليها بمغازلة. وبعد ما مشي صاحبتها قالت لها ان ده زاك كابتن فريق كرة القدم بتاع الجامعة، وقالت لها ان زاك كان بيغازلها. لكن زوي ما كانتش شايفة انهم متوافقين. بالنسبة ليها لاعب كرة قدم زي زاك مستحيل يهتم بنرد زيها، وكمان هي ما بتلاقيهوش جذاب. في اليوم اللي بعده زوي حضرت حصة IT وشافت ولد وسيم قاعد في الخلف وكان بيسأل أسئلة كتيرة ومعظمها ذكية جدا. زوي اتفتنت في الولد ده لأنه كان باين عليه ذكي جدا، وحست إنهم بيفكروا في نفس الطريقة زي النيردز. وبعد ما الحصة خلصت حاولت تقرب منه لكنه كان ماشي. وبعديها بنشوف زوي في شغلها في محل أدوات مكتبية، واتضح إنها كانت عايشة بعيد عن أهلها فبتشتغل في دوام جزئي علشان تدبر مصاريفها. وبعد شوية زاك دخل المحل واندهش لما شافها هناك. اتكلموا شوية وزاك اشترى كتاب كان بيدور عليه، لكن علشان مستعجل نسي الكريدت كارد بتاعه. زوي لقيته وجرت وراه خارج المحل تنادي عليه. ولما زاك أخيرا سمعها ورجع للأسف عربية جت في طريقه وخبطته وهو على العجلة. ولما وقع إصابته كانت مش خطيرة، لكن لما زوي قربت منه علشان تطمن عليه فجأة مسكها وبسها وناداها بحبيبته. زوي اتصدمت من كل ده لكنها ما قالتش حاجة في الوقت ده. وبعدها بالمستشفى الدكتور قال إن زاك أصيب بارتجاج في المخ، وده سبب له فقدان ذاكرة بسيط، يعني مش هيفتكر حاجات حصلت في الشهر اللي فات. لكن زوي كانت لسه مش فاهمة حصل كده ليه، وعلشان تعرف أكتر عنه اتصلت بصاحبتها وقالت لها على اللي حصل. قالت لها ان زاك كان لسه بدأ يواعد لعبة كرة قدم زميلة اسمها زوي، ولأن البنتين اسمهم زوي وبيشبهوا بعض جدا هو أكيد لخبط بينهم. في نفس الوقت الدكتور نصحها انها ما تقولش لزاك اي اخبار تزعله، وقال ان مخ زاك هياخد شوية اسابيع علشان يتعافى تماما، ولحد الوقت ده هي لازم تخليه سعيد. زوي قررت تحتفظ بالسر لنفسها على الأقل دلوقتي. في الوقت ده أهل زاك وصلوا، والمفروض إن زوي حبيبة ابنهم الجديدة، حتى عزموها على العشاء في بيتهم وزوي وافقت. المشهد بعد كده في المساء وزوي وصلت لبيت عيلة ماكلارين وهي متوترة، ولما الأهل بدأوا يسألوا أسئلة كتير قررت إنها تقول لهم هويتها الحقيقية. لكن قبل ما تعمل كده الولد الوسيم من حصة IT دخل. زوي اتفاجئت لأنه ما كانتش متوقعة تشوفه هنا. وبعديها وهما بيتعشوا بنعرف إن الولد الوسيم اسمه مايلز وبيكون ابن عم زاك، وهو دلوقتي في أجازة. ولما زوي سمعت ده اتأثرت أكتر بيه وفضلت تبص عليه بالرغم ان حبيبها المفترض قاعد جنبها. وأثناء الحوار زوي لاحظت ان هي ومايلز عندهم نفس الإجابات الغريبة لكن إجابات متحضرة، وكمان لاحظت انهم بياكلوا بنفس الطريقة، وده خلاها تؤمن ان هي ومايلز متوافقين جدا. فقررت انها تخفي الحقيقة شوية. وبعدها أهل زاك طلبوا منها تنضم ليهم في رحلة صغيرة في الويك اند، وقالوا لها انهم عاوزين يعرفوها اكتر علشان ابنهم بيتكلم عنها كتير. زوي كانت مترددة فقررت انها تتصل بصاحبتها علشان تاخد رأيها. شرحت لها الموقف كله، وصديقتها علشان تساعدها قالت لها ان دي هتبقى فرصة كويسة علشان تخرج من الحياة المرهقة، ونصحتها انها تروح مع العيلة وتستمتع قد ما تقدر. وفي الوقت ده زوي واليس كانت باين عليها انها قلقانة جدا علشان حبيبها زاك بقاله فترة ما اتصلش بيها. وفي المشهد اللي بعده عيلة ماكلارين وزوي راحوا المنتجع جميل على تل، وأول ما وصلوا قرروا يروحوا للتزلج، لكن زاك اختار يرتاح في الفندق. وبعد كده بنشوف مايلز وزوي بيستمتعوا في التلج. زوي كانت خايفة من التزلج ومترددة انها تشارك، لكن مايلز شجعها واداها دروس، وفي الآخر بعد ما وقعت كتير قدرت تتعلم التزلج، وده خلى في رابط رومانسي ما بينهم. والأهل كانوا بيحكوا لهم ازاي اتقابلوا، لكن زاك وأخته ايفري قطعوهم وقالوا لهم
انهم سمعوا القصة دي كتير. وبعديها العيلة لعبت لعبة، واللعبة دي ان واحد يمثل العبارة من غير ما يتكلم والباقي يخمنوها. المفاجأة كانت ان مايلز قدر يخمن كل العبارات اللي زوي مثلتها، وكأن عندهم اتصال. وبعد ساعات زوي كانت بتسترخي في الجاكوزي، وفجأة مايلز انضم ليها. الاتنين اتكلموا عن حبهم المشترك للتكنولوجيا والعلم. مايلز قال ان عندهم حاجات كتير مشتركة، وزوي قالت ان ده صحيح، والمحادثة اخدت منحنى رومانسي. الصبح زوي كانت في مزاج كويس جدا، ومش قادرة تبطل تفكر في اللي حصل الليلة اللي فاتت، وبتتمنى انه يحصل تاني النهاردة. لكن لما عرفت ان مايلز عنده صاحبة، الدنيا اتقلبت عليها. واجهته بغضب، لكن مايلز بهدوء كشف ان هو وصاحبته في علاقة مفتوحة، يعني ممكن يكون عندهم علاقات رومانسية مع اي حد تاني. ولما سمعت ده اتعصبت اكتر وخرجت من المكان. مزاجها بقى وحش لدرجة انها رفضت تخرج وتستكشف المدينة. ودلوقتي بس زوي وزاك في أوضة الفندق. أول كام ساعة اتكلموا كلام فاضي، لكن بعدين بدأوا يلعبوا ألعاب كتير. ومع مرور اليوم زوي اكتشفت ان زاك شخص ممتع وبيحب يلعب ألعاب نردي زيها، وطبخ لها وجبة لذيذة وده أبهرها. وبعد شوية العيلة رجعت البيت، لكن ايفري قالت انها نسيت الجاكيتة في العربية. وهي رايحة تجيبه، زاك وزوي قرروا انهم يخرجوا معاها. زوي مسكت كرة تلج ورمتها على زاك، وزاك عمل نفس الشيء، وفضلوا يلعبوا ويقضوا وقت ممتع. لكن في لحظة زاك رمى كرة تلج كبيرة وضربت زوي في دماغها، لكن رغم انها ما اتجرحتش اتفاجئت. زاك جري عليها وبسها بشغف، وفي نفس الوقت بدأ يسترجع شوية من ذكرياته من اليوم اللي خبطها فيه بكرة القدم، لكنه اعتبرها ديجافو. في الليل زوي اتصلت بصاحبتها علشان تاخد نصيحتها، وكانت فاكرة ان اللي بتعمله مش أخلاقي، لكن في نفس الوقت بدأت تحب زاك. قالت لها تتبع قلبها. واليوم اللي بعده العيلة رجعت من الرحلة، وأول ما وصلوا البيت زوي والاس ظهرت. ولما الاتنين زوي قابلوا بعض كل الناس اتصدموا. صاحبة زاك الحقيقية كشفت كل حاجة، وزوي كان لازم تشرح الحقيقة، واعترفت انها خبت هويتها لسببين. اولا ما كانتش عايزة زاك يتألم علشان دماغه كان في حالة سيئة، وثانيا كانت معجبة بمايلز وفكرت ان عندها فرصة معاه، لكن رغم الاهتمامات المشتركة ما اتفقوش مع بعض. زوي بعدين قالت انها بدأت تحب زاك بجد، لكنه غضب منها ولمها على خيانتها، وبتبقى محرجة وبتمشي بعيد من هناك، بينما زوي التانية رجعت لصاحبها. بعد كده زوي صرخت في صاحبتها علشان نصحتها نصيحة وحشة، وقالت انها السبب في اللي هي فيه دلوقتي. وبعد شوية الاتنين اتخانقوا. واليوم اللي بعده في الكلية مشاكل زوي زادت، والأخبار عن خداعها انتشرت، والكل بدأ يسخر منها، وبسرعة بقت أكتر بنت مش محبوبة في المدرسة. لكن زوي ما كانتش مهتمة، وكانت لسه متضايقة علشان جرحت زاك، الشخص الوحيد اللي بتحبه. وفي المساء زارت أمها وحكت لها كل اللي حصل. أمها قالت لها إنه مش ضروري الناس اللي عندهم نفس الاهتمامات يحبوا بعض، وادتها مثال بنفسها إنها حبت والد زوي اللي كان عنده عادات مختلفة تماما. ولما سمعت ده زوي ارتاحت شوية. وفي المساء قابلت واعتذرت لها على اللي حصل. سامحتها بسرعة وتصالحوا. وفي المشهد اللي بعده الكلية بتنظم حفلة كبيرة وكل الطلبة معزومين. طلبت من زوي إنها تروح معاها، لكن زوي ما كانتش مهتمة. قضت اليوم كله في البيت وهي نايمة وبتفكر في زاك. وفي نص الليل وصلت للبيت وهي متحمسة، وطلبت من زوي تلبس بسرعة وتروح الحفلة علشان زاك هناك، وقالت لها إنه ساب صاحبته النهاردة. ولما زوي سمعت بده ما ضيعتش وقت وراحت للحفلة، لأنها ممكن تكون فرصتها الوحيدة علشان تعترف بمشاعرها. لكن علشان كان في ناس كتير كان صعب إنها تلاقي زاك. ولما ما لقيتهوش زوي طلعت على المسرح ومسكت الميكروفون وكلمته قدام الناس كلها. خطتها نجحت وزاك ظهر مع صاحبه. زوي جريت عليه وسألته ليه ساب صاحبته. رد عليها وقال لها علشان بحب زوي التانية. وفي كده فيلمنا بينتهي. أتمنى يكون عجبكم، وأتمنى تدوني رأيكم في التعليقات وتشتركوا بالقناة. بحبكم قوي. باي باي.